بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله النور. بسم الله النور النور. بسم الله النور على نور. بسم الله الذي هو مدبر الأمور. بسم الله الذي خلق النور من النور. الحمد لله الذي خلق النور من النور وأنزل النور على الطور والبيت المعمور والسقف المرفوع في كتاب مستور في رق منشور بقدر مقدور على نبي محبور. الحمد لله الذي هو بالعز مذكور وبالفخر مشحور وعلى السراء والضراء مشكور. وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين.